السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم على رسول الله. مرحبا بكم اليوم مع قناة لكي. خواتاتي، اليوم جبت لكم وصفة من أروع ما يكون، سهلة ناجحة مليار بالمية، والأهم من هذا تجي خفيفة مقطنة وما فيهاش الباب وما يشربولكمش الزيت، pourtant طايبين في الزيت، تاكلي 10 وما تفيقيش. بويا داير ريجيم وما ياكلش حاجة فيها زيت، بصح هاد les beignets كلاهم وهو يدعي لي وقال لي هادي غير تحطيها للمشاهدات تاعك parce que بزاف بنينه on dirait راهي طايبه في الكوشة. بسم الله على بركة الله. ما تنسونيش بال j'aime تاعكم ونبدو في الوصفة. عندي كاس الا ربع تاع السكر، زدت معاه مغرف كبيرة تاع الخميره تاع الخبز، وزدت معاه هنايا la vanille، وزدت معاه تاني هنايا كاس تاع الحليب دافي وكاس تاع الماء دافي. الكاس تاعي هنا ما فيهش 200 مليلتر، فيه 220 مليلتر. عليها من بعد جاتني quantité كبيرة، 50 حبه ولا ازيد من 50 حبه. تقدري تنقصي الكمية ولا تصغري الكاس. هنايا خواتاتي خلطوا بال fouet غاية، خلطي مليح مليح. من بعد تزيدي هنا نصف كاس تاع الزيت، نص كاس تاع الزيت. قلت لكم الكاس تاعي هذا كبير تاع 220 مليلتر. خلطي كل هنايا السوائل تاني غاية بال fouet. تزيدي هذيك الحبيبة تاع البيض اللي تكون حبه متوسطه بدرجة حرارة المطبخ، خلطيها حتى هي. وكي تحسي هذاك البيض ça y est دخلك مع المواد السائلة ولا هو تاني سائل مع باقي المكونات وهذاك السكر تقريبا داب، تروحي تجيبي هنايا غير على راس المغرف الملح، تقريبا ربع ملعقة تاع ملح تكون صغيرة. من بعد هنا رحت جبت الفرينة. ال quantité تاع الفرينة مانيش نعطيكم خواتاتي parce que كل وحده والفرينه تاعها، وثاني كل وحده وال quantité اللي باغي ديرها. هنا غادي تديكم حوالي كيلو تاع فرينه ولا كيلو وشوية، ça dépend نتيا والكاس اللي خدمتي به. هنا تغربلوها خواتاتي، مهم جدا انكم تغربلوا الفرينة تاعكم، تخلطي بال fouet وتخليها جارية la pâte الخطرة الاولى. هذه الاسرار، نبدو منا، نبدو في الاسرار. خلطيها وهي جارية كيما هكا بال fouet ولا بكارفو ولا، خلطي مليح مليح و même temps راكي تدخلي في الهواء. خلطي غاية ودخلي الهواء حتى تروح لك هذيك التكتلات وهذوك الكويرات تاع الفرينة. شوفي هنايا مليح مليح، راني مسرعت لكم الفيديو. كملت هنايا غادي نجيب مغرف كبيرة تاع خل. الخل يعطينا الخفة وهذيك العجينة تاعك تجي بزاف شابه وريحتها هكا تاني بزاف شابه، ما تبالكش فيها بنة الخماره ولا خميره الحلوى ولا. المهم هنا غادي نزيد فوق هذاك الخل شوية تاع الفرينة ونزيد هنايا تاني sachet واحد تاع خميره الحلوى، sachet واحد تاع 10 غرامات تاع فرفاره اللي هي خميره الحلوى. نجيب هنايا مغرف، غير بالمغرف هكا، ونبقى ندخل في ديك الفرينة وخميره الحلوى والخل مع بعض كيما هكا، ونخلي la pâte تاعي جارية. حتى لدروك راكم كلشي يعني سجلوا في رسانكم. هاد الخطوات مهمة جدا باش تعطيكم نتيجة اكثر من رائعة، ما يشربوا لك زيت ما والو. تزيدي ديك الفرينة غير بشوية بشوية، ما تحطيش كلشي دفعه واحدة. هنا غادي نخلطوا كلشي بالمغرف. ومن بعد هنا كي قعدت لي هكا القوام عادة كي جاري، رحت جبت مغرف كبيرة تاع مارغرين تكون تاني بدرجة حرارة الكوزينة. هنايا هذيك المغرف كبيرة تاع مارغرين قضبت ال pétrin خواتاتي، غير بال pétrin وعجنتها. تقدري تعجنيها غير بيدك هكا، تقعدي تدخلي في داك المارغرين، تدخلي داك الدهان مليح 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 وتخدميها. المهم تكون هنا عجينه جارية كما راكم تشوفوا. العجينة ماشي جارية جارية حتى اللي تغبنكم، لكن تلتصق في اليدين. هذا السر الزاوج، خلوها طرية، تغطوها بال papier film ولا بورصة ولا زيدي لها سربيته وخليها تضاعف حجم تاعها، بصح ماشي ال volume يطلعكم الى ال triple ولا ثلاث اضعاف، هي تضاعف الحجم تاعها حوالي 20 دقيقة ولا 25 دقيقة، ça dépend حمار راه. هنا dégazيتها كما راكم تشوفوا. وهنا السر الثالث، شوفوا لي خواتاتي، غادي ندي quantité تاع العجينة، ندي quantité راكم تشوفوا كي راهي طرية. هنايا الا شتي روحك تنغبني ديري شوية زيت في يدك، راهي طرية. هذه ال quantité اللي بقات لي ولا الكمية اللي بقات لي ما غاديش نديرها، نغطيها ونخليها على جهة. نجيب هنايا، شوفوا عجينتي كيفاش راهي طرية. بغيتو ال beignet يخرج لكم شباب، خلو عجينه طرية ما تنشفيهاش. من بعد هنايا رشيت الفرينة فوق ال plan de travail ولا فوق ال potager، ونزيد هنا نقي يدي كيما هكا ونعاود فوق العجينة شوية تاع فرينه parce que عجينتي راهي بزاف طرية. هنا papier cuisson خواتاتي هذاك اللي حاطته قدامي غادي نحطه فوق السني باش كي نقطع الحبات نحطها فوق ال papier cuisson. هنايا خواتاتي اللي ما عندهاش papier cuisson تقدري ترشي رشه مليحة تاع الفرينة، رشي الفرينة غاية ولا ديري كيس بلاستيكي ولا وحطي عليه. جبت عجينتي هنايا بعد لي dégazيتها غاية ونحلها بالوراق اللي هو الحلال. السمك تاعها ما يكونش رقيق وما يكونش خشين، يكون متوسط، سمك متوسط. نجو هنا نطبعو. كي تطبعي هنا ب l'emporte-pièce ولا اي هكا فنجال ولا بالبلاع ولا، ما تديش وتجيبي، طبعي وخري، طبعي وخري باش هكا العجينة تاعك ما تعاودش تتلم ويخسر لك الشكل. هنا لا خسر لكم الشكل يخسر لك غير كي ترفديه ولا. المهم هنايا كي تقطعي راهم كاع الحبات كيف كيف. نقلعهم ونحطهم فوق هذيك الصنيوه، و en même temps كي بديت في هذه غادي نروح نحمي المقله اللي فيها الزيت، و les chutes اللي بقاو لي نلمهم نحطهم مع العجين اللي كان خليته، بصح ما نخلطهمش. هنايا كي كملت الكمية هذيك غادي مباشرة نقليها، ما تخلوهش يختمر. سمعوني مليح، ما تخلوش يختمر المرة الزوجه، خلوه كي تكملوا كاع بدو بالحبات الاولى اللي قطعتوهم، وتجي هنا تقلي في زيت يكون حامي، نار متوسطه الى فوق المتوسطه، ça dépend نتيا وشحال كنتي محمياته. حطي حبيبات تاع les beignets تاوعك، خليهم ينقلوا. وهنا شوفوا tellement راهم خفاف بزاف، هاد الحبة مبغاش تدور، تعاود تولي parce que راهم كل بالونه داخل كل بالون. هنايا غادي نبدا نقلي فيهم كيما هكا، ندي ولا يدوا لي الشكل ال bien doré. حمروهم غاية les beignets، ما يبغوش يجوا صفرين، يجوكم هكا حميمرين شابين ما شاء الله. هنايا نخليهم يكملوا القليان تاعهم، وهنا راهم خفاف ريشه. تحطوهم في ورق ماص للزيت وما غاديش يرفدوكم الزيت. ها راكم تشوفوني نقطر فيهم ما فيهمش الزيت. وهنا نجو نزوقوهم ولا نزينوهم تزيين كيما بغينا. هنا نزيد هنايا نقلي. المهم اللي تقطعوهم اقلوهم، قطعي منا وقلي منا، ما تخليهاش تختمر، سما غادي تريح لك غير ما بيلا رحتي حميتي هذاك الزيت كان يحمى وكنتي تكملي في ال quantité تاع العجين. نخليهم هنايا. شوفوا خواتاتي هنا ما قطعت عليكم والو، راني نقلي. من بعد هنايا نطفي النار على المقله، نعاود نروح للعجينه نقطع، ونعاود كي نشوف روحي قريب نكمل هذاك ال plat نروح نشعل النار، نعاود نحمي داك الزيت غير شوية. المهم هنا ونبدا نقلي بهذه الطريقة. غادي نكمل كاع الحبيبات تاوعي كيما هكا كيما راكم تشوفوا. اللي تشوفوها شوية ما طلعت لكمش قيسوا عليها الزيت تتحصلوا على هذه النتيجة. قلت لكم اكثر من 50 حبه ما شاء الله. اللي تبغي ترمدهم غير في السكر وحده، رمدي في السكر في كلتا الجهتين، في وجهها وفي ظهرها، وقدميها. اللي تبغي دير فيها chocolat à tartiner الداخل دير فيها، واللي تبغي دير فيها la confiture ديري فيها confiture تاع المشماش، ويا اختك يجي علامة، هو اللي يجي شباب، لا ما كان لا شوكولا الطلاء لا والو. هنايا درت فيها هنايا ال confiture، وهادو هما الشكل تاعهم طاروا في السما. صراحة quantité راهي كبيرة توكلي جوارين ما شاء الله، لكن ما شاء الله كانت العائلة كبيرة وكانوا الصغار وكانوا طاروا في رمشه من العين، ومخير ما شبعش منهم والله ما شبعوهم. ان شاء الله باذن الله نعاود نديرهم لهم ونعاود ن partager معكم الوصفة ونوريكم باللي هادو تحطيهم من يطيروا من تاكلي كيما قلت لك 10 ما تفيقيش، tellement ناشفين من الزيت، خفاف ما فيهمش ديك البابه. ما شاء الله même لو كان تصبح لك، لكن ما غاديش نضمن بلي يصبحوا لك، غادي يبقوا هكا خفاف. ان شاء الله كنت خفيفة عليكم، وان شاء الله تجربوهم، وماذا بيا تجربوهم وترسلوا لي تطبيقاتكم في الانستغرام ان شاء الله اللي راه يمر عندكم عبر الشاشة. ونقول لكم استودعكم الرحمن الذي احبكم فيه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى وصفه قادمة باذن الله تعالى. وهنايا قلت ما نقطعش عليكم المقطع. شوفوا لي خواتاتي ياضرا باينين باللي خفاف، وشوكم تشوفوا بلي ما فيهمش الزيت. ديروهم مع براد اتاي وتاكلوهم بالصحة والهنا. السلام عليكم.